السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي، كنتمنى باش الجميع يكون بألف ألف خير إن شاء الله. اليوم كما كتشوفوا هذه la vaisselle ديالي، بغيت ن partager معكم اخر produit استعملت، وفي الصراحة نال الاعجاب ديالي، خرج لي اللواني ديالي مزيان، ما كان عندي فيه حتى شي مشكل، وقلت علاش لا ما ن partager ش معكم حتى نتوما هذا le produit، يقدر يعجبكم ويعجبكم حتى الثمن ديالو. بالنسبة لل produit اللي استعملت اخر واحد في la vaisselle ديالي، كنت لقيته في بيم، مشيت نضرب غير دويره، بان ليا وقلت علاش لا ما نجربوش. انا غادي ن partager معكم باش تشوفوا. كما كتشوفوا le produit هو هذا، خديته من بيم، الثمن ديالو مشجع زوين. بالنسبة لهادي فيها 50 حبه، كتباع ب 50 درهم، يعني ما يعادل حبه بدرهم. وبالنسبة لهاد la capsule فيها كما قلنا الملحة والملمع وال produit، راكم غتلقاوها في المتاجر ديال بيم. كنتمنى باش الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا بزاف المتابعة ديالكم، والى اللقاء في فيديو لاحق ان شاء الله.